ما لا يقل عن 27 طالب. لا معليش، راح يكرم ما لا يقل عن 27 طالب. نعم، راح يكرم ما لا يقل عن 27 طالب. وأنا أجزم يقينا أن بعضكم ما يدري أنه راح يتكرم، فلذلك لأن أتكلم لما ما راح أقول ترى يا عبد الله الشهري أنت راح تتكرم بكرة، تعال بدري وخلك جاهز. لا، أبغى الكل يكون جاهز. وترى اللي ما راح يتكرم بكرة ما هو أنه سيء، ولكن ميز الله هذا وتكرم لجانب معين عنده. قد تكون أخفقت في هذا الجانب الفصل هذا، تستدرك بإذن الله الفصل القادم وتأتي أفضل من زميلك. هذا الأمر الثالث أو الرابع. فلذلك لابد أن تجي للمسجد وأنت مستعد، يعني أبغاك تجي كأنك راح تتكرم، يعني تكون جاهز جاهزية تامة. واضح؟ المكافآت راح يستلمها الجميع، إضافة إلى التكريم راح يستلم الجميع مكافآت. فلذلك التكريم بكرة، المكافآت بكرة. ترى اللي ما يجي بكرة ما راح يستلم أي مكافأة ولا راح يستلم أي تكريم. هذا الأمر الرابع. الأمر الخامس، مكاننا في المسجد. فين مكاننا احنا في المسجد؟ مكاننا في المسجد، شفتوا اللوحة حقت الشيخ محمد مجموعة القمة، من مجموعة القمة إلين أنس الشهري، هذا مكان المجموعة هذه. ومن محسن، شفتوا محسن، ومن محسن إلين قصي، هذا مكاننا. يعني بكرة بس راح أسمح لك أنك تتكي، يعني بكرة مسموح أنكم تتكون، اللي يبغى يتكي بكرة يتكي. فلذلك أبغى حتى تكون أشكالنا مضبوطة. ورجاء يعني ما نبغى إن في هذا اليوم يطلع عنا صورة سيئة، اثنين يتضاربون ولا اثنين يضحكون ولا يتكلمون ولا يرفعون أصواتهم ولا مشاكل، كلها ساعات ونظهر أيضا بصورة يعني تليق فينا. الأهم من هذا كله، ترى الحفل احتمال أنه ينقل في بث مباشر، فلذلك رجاء خلونا يعني كويسين. أي نعم، الحركات الجانبية هذه راح ينقل بث مباشر الحفل كامل بإذن الله. اتفقنا على موضوع مكاننا فين؟ طيب، طبعا كل حلقة مع بعض، كل حلقة مع بعض. الأهم من هذا، أي واحد مشارك في الحفل بأي فقرة، سواء كلمة أو قصيدة أو مشهد، يكون في المجموعة اللي هنا، إلا هيثم الوحيد فقط اللي يكون في المجموعة هذه عند القمة. البقية زي تميم الشهري، زي حاتم، زي تميم الزليباني، وليد، أحمد منير، اللي مشاركين معنا، طلال الأحمدي، رايد، عبد الرحمن الزليباني، أحمد أبو بكر، هذول كلهم على الجدار هذا. واضح؟ يعني ما أبغى بكرة يعني تشغلوني ويعني يروح وقتنا وجهدنا، فلان روح هنا، تعال هنا، أنت مكانك هنا، ما هو مكانك هنا، ولا نقفز بين الحلقات. ولا الحفل راح يحضره يعني ناس يعني مناصبهم عالية ومكانتهم عالية، يعني جايين يبغى يشوفون إيش كنا نسوي في خلال العام. ويمكن أغلبكم يحفظ ويسمع ويمشي، ما يدري إن عندنا إنتاجية وإحصائية ترفع الرأس، لكن لا تنعكس بتصرفاتنا داخل حلقة. الانضباط. ما وديني أقول كلام يعني تقولون بدأ يخربها في آخر يوم، بدأ يخرب. لا، اللي بشوف منه إزعاج والله أطرده من الحلقة ومن التكريم من اليوم كامل، أطرده من، أقول له خلاص في أمان الله، مكافأتك تجيك بيتك، ولا توكل على الله روح بيتك. مجموعة العزم شيخ محمود، أعطني الشباب تعالوا هنا خلهم يشوفونا. واضح؟ الآن نبغى نبدأ بروفة حية، يعني كأن الحفل الآن نبغى نتوزع. وين فاروق خلي طاولات، تعال شيل هذا طاولة،
حقت معلمين. أيضا المعلمين يساعدونا في توزيع الشباب. الآن نبغى نتوزع على الجدار. يلا مكانك أنت مكانك مظبوط ولا أنت هناك؟ رايد هناك. أنا اللي بيقدم هناك. يلا على الجدار. شيل على الجدار هناك يلا.